عندك شجرة ليمون مزروعة بقالها سنة أو 2 أو 5 سنوات ما بتثمرش، هقولك الحل بطريقة سهلة. كلنا أو معظمنا نفسنا نشوف أشجار ليمون بتاعتنا تكون حاملة ثمار كثيف بنفس الشكل ده كده زي ما حضراتكم شايفين. بسم الله ما شاء الله تبارك الله. طبعا يا جماعة هنا شجرة ليمون شايلة شيل ممتاز جدا يا جماعة، وفي حاجات لسه بدأت تعقد زي ما حضراتكم شايفين. هقولك النهارده على حاجات بسيطة جدا لازم تعملها الأشجار الليمون عندك. حتى لو شجرة الليمون بتاعتك بقالها سنة مزروعة هتثمر معاك، بقالها 2 سنين وما بتثمرش هتلاقيها ظهرت إن شاء الله بإذن الله في خلال من 10 إلى 25 يوم بالظبط بعد ما تعمل الحاجات اللي هقولك عليها دي. اول نصيحه اقول لك عليها ان انت قبل ما تنزل عند شجره الليمون بتاعتك لازم يكون معاك عبوه فيها لتر ميه على الاقل، وفيها غطا من خل الطعام يا جماعه. لتر ميه غطا خل طعام على لتر ميه، ونبدا نرش الاشجار بتاعتنا كل شهر مره، انتظم عليها تمام. دي اول حاجه. تاني حاجة يا جماعة لازم نتأكد ان شجرة الليمون بتاعتنا مزروعة في مكان بتوصله شمس مباشرة قوية جدا، لان اشجار الليمون بتحتاج شمس مش اقل من 6 ساعات يوميا. فالخل اللي انت هترشه على شجرة الليمون بتاعتك هيحمي الشجرة من الافات والحشرات اللي هي بتواجه اشجار الليمون، واهمهم طبعا العناكب اللي بتخلي كل الازهار تسقط من على الشجرة بتاعتك. طبعا دي يا جماعة شجرة الليمون اللي عملنا عليها فيديو من شهر وما كانش فيها اي تزهير. بسم الله ما شاء الله بدأت تظهر معانا وتدي لنا تزهير، وكمان الازهار بدأت تعد، وزي ما ذكرنا مرارا وتكرارا التعطيش. شجرة الليمون دي يا جماعة عندي بقالها 12 يوم ما راوتهاش عشان تديني ازهار، صومتها حوالي 12 يوم. يبقى هنا التعطيش مهم جدا لاشجار الليمون. طيب اعطش امتى؟ هقول لك امتى تعطش. لو انت لقيت شجره الليمون بتاعتك ما فيهاش اي تزهير خالص لازم تعطش الشجره بتاعتك، ولو انت في تربه رمليه يبقى شجره الليمون بتاعتك هتعطشها من 4 الى 5 ايام، اما لو في تربه طينيه يبقى هتعطشها من 10 الى 12 يوم، هتبدا تدي لك تزهير كويس جدا ان شاء الله باذن الله. وبعد فتره التعطيش يا جماعه هبدا ادي لها ميه، لكن ميه بسماد NPK اللي هقول لكم دلوقتي ازاي نضيفه ان شاء الله باذن الله. ازاي هنسمد الاشجار بتاعتنا؟ زي ما حضراتكم شايفين بنحضر عبوه بلاستيك. طبعا الكميه بتاعت السماد اللي انا هضيفها لشجره الليمون عندي على حسب حجم الشجره وعلى حسب عمر الشجره. شجره الليمون بتاعتي اللي انا هضيف لها السماد ده عمرها 4 سنين، فهدي لها 6 لتر ميه. 6 لتر ميه يا جماعه من سماد NPK. طبعا كل لتر بيحتاج معلقه واحده من معلقه الشاي الصغيره. بسم الله الله. 1 نرش تاني 3 4 5 6 معالق صغيرة من بتاعة الشاي على ال6 لتر مية. لو انت المعلقة بتاعتك كبيرة يبقى هتضيف 3 معالق على ال6 لتر مية، وتبدأ بقى تقلب السماد بتاعك بشكل كويس. وطبعا يا جماعة ذكرنا مرارا وتكرارا قلنا NPK لازم نجيبه من مصدر موثوق، لازم نجيب NPK بتاعنا يكون اسباني. في شركات كتير محليه لكن للاسف بتكون مغشوشه فملهاش اي لازمه وما بتديلكش اي اضافات للشجره بتاعتك او الاشجار بتاعتك. بتقلب السماد كويس عشان يندمج مع الميه ويدوب تماما زي ما حضراتكم شايفين كده. السماد بتاعنا اندمج في الميه واتخمر تماما. بعد كده ببدأ بقى بسم الله اروي الشجرة بتاعتي بسماد NPK. طبعا انا مش عامل جور عشان هنا انا بروي ري غمر. وطبعا يا جماعه السماد هيوصل للشجره مفيش اي مشكله خالص، اهم حاجه يوصل للجذور، والجذور تبدا تمتص السماد بتاعي اللي انا ضفته للشجره بتاعتي. وبعد 5 ايام ان شاء الله باذن الله هبدا ان انا اروي الشجره ري غمر ان شاء الله باذن الله، وابدا ادي لها دفعه تعطيش تاني بعد 7 أو 8 ايام، وان شاء الله باذن الله من 10 الى 20 يوم هتلاقي شجره الليمون عندك ظهرت لو عملت الحاجات اللي قلت لك عليها دي باذن الله تعالى. وسماد NPK لازم تستخدمه شهريا للاشجار بتاعتك. حتى لو الشجره بتاعتك فيها ازهار استخدمه، ما فيهاش ازهار استخدمه، حتى لو فيها ثمار برضو استخدمه عشان يخلي شجره الليمون عندك الثمار بتاعها بيكون حجمه كبير والميه بتاعتها او العصاره اللي فيها بتكون كويسه ما شاء الله تبارك الله. طبعا يا جماعه شجره الليمون عندي دي انا كنت مسافر بره مصر فاهملتها شويه، لكن باذن الله تعالى هبدا ارشها وانضفها من جميع الحاجات اللي فيها دي. طبعا ده يا جماعه رواس ذباب، الناس اللي بتشتكي من الاوراق بتكون فيها لون اسود كده، ده مش من يا جماعه، ده روث ذباب. ان شاء الله باذن الله هقول لكم برده هنعمل ايه في الفيديوهات اللي جايه باذن الله تعالى. وطبعا يا جماعه المكافحه الحشريه مهمه جدا، لو ما عندكش مبيد حشري زي ما قلت لك تستخدم الخل. ان شاء الله باذن الله هوريكم الشجره دي بعد 25 يوم بالظبط من النهارده، فاعمل الحاجات اللي قلت لك عليها دي وان شاء الله باذن الله هتدعي لي. شايفين يا جماعه
بسم الله ما شاء الله. ده بس شهر يعني، اشتغلت عليها شهر، وطبعا لسه الشجره فيها عناكب. تعرف ازاي ان الشجره عندك فيها عناكب؟ هتلاحظ على طول ان في الازهار معلقه بالشكل ده كده اهي، تتهز قدامك، وهتلاقي كمان خيوط العناكب على الشجره بتاعتك. دي كانت نهايه فيديو النهارده، بتمنى ان اكون قدرت اوصل لكم معلومه واحده من خلال الفيديو ده. دمتم في رعايه الله وامنه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.